السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا قناة شاف المطبخ. اليوم كيما راكم تشوفوا جبت لكم وصفة هايلة. جبت لكم السفنج اللي يعيطولو في بعض المناطق الخفاف. وصفة هايلة رائعة خفيفة كيما تاع السفنجي. تابعوا معنا تشوفوا الوصفة. انا واش درت هنا؟ درت 300 غرام فارينة 300 غرام دو فارين. درت لها مغرفة تاع ماكلة ممسوحة تاع خميرة الخبز، ودرت لها مغرفة تاع الملح تاع ماكلة حسب الذوق تاعكم. ونسحق باش نبلل العجينة تاعي، نسحق ما دافي كيما راكم تشوفوا. مزجت المواد ودوكا راني نلايم في العجينة تاعي. العجينة تكون طرية كيما راكم تشوفوا حسب الصورة. ودوك نقعد نخبط في العجينة باش يجينا مثقب وخفيف كيما راكم تشوفوا. نخبطها حوالي من 5 إلى 10 دقائق. يجيكم هايل كيما خير من تاع المحلات. وانا نستعمل بهذه الحالة بهذه الكيفية. قد ما تخبطوه مليح يجي خفيف. كيما راكم تشوفوا تحصلت على عجينة إلاستيكي هكذا. دوكا جبت ليان دهنته مليح بالزيت، نمسح يديا مليح بالزيت ونلايم كامل العجينة تاعي. فوالا استعملوا مليح الزيت في يديكم، علاش؟ باش العجينة ما تلصق لكمش في اليدين. فوالا دوكا نجيب اليان تاعي نحطها فيه ترتاح، يعني تتفاعل العجينة تاعنا. نغطيوها بكيس بلاستيكي ونخلوها تخمر. كي تشوفوها دات فقاعات يعني اي تحسوها بلي خمرت. نجيب سنيوة ندهنها مليح بالزيت. ديروا كميه لاباس بيها تاع الزيت باش كي تجو ترفدوا لابول تاع السفنج تاعكم ما تسيبوهاش لصقت لكم في السنيوه. فوالا خبطوه شويه هكذا بلا ما ديغازيو بيان سور لا بات. دوكا نبداو تقرصوا فيه. ديروا يعني الخبيزات تاعكم كل وحده على حساب واش تحب السفنجه تاعها الكبر تاعها. كاين تحبها صغيره، كاين تحبها موين، كاين تحب الحبه كبيره. انا درتها متوسطه. وانا نمسح مليح يديا بالزيت ونستمر في التقراص تاع الاسفنجات تاوعي. ودوكا نزيد ندير لهم كامل شويه شويه زيت من الفوق كيما راكم تشوفوا حسب الصوره. نغطيهم بكيس بلاستيكي ونروح نوجد المقالي تاعي. فوالا انا راني كنت سيد شويه من قبل. هاي ليكم المقله الاولى. شوفوا كيفاش نفتح الاسفنجه تاعي. المقله الاولى ما نديرش فيها الزيت بزاف، ندير حوالي من 6 الى 7 ملاعق. نحط السفنجه تاعي. شوفوا نحسها باللي طلعت يعني اي خرجت هذوك لي بول تاعها وكامل القابيه تاعها. دوك نرفدها كيما رفتها كيما نحطها في المقله الثانيه. المقله الثانيه تكون معمره مليح. انا درت نجره صغيره درت فيها الزيت. فوالا دوك شوفوا راني بالمغرفه راني نسقي في السفنجه تاعي. دوكا نخليها المقله الاولى ديروا النار قليله كامل واش كاين، والمقله الثانيه ديروا النار متوسطه. فوالا دوكا دوكا نروح للسفنجه. اني وريت لكم الاسفنجه الثانيه كيفاش تقبوها. شوفوا وكي ترفدوها من السنيوه ما ديغازيوش الاسفنجه تاعكم باش تجي بيان مفخفخه. هذه السفنجه تاعي شوفوا كيفاش جات. الله الله متقبه بالطبع. شوفوا جا خفيف خفيف رائع. ان شاء الله تسيوا الوصفه وتنساو كامل تاع المحلات. هذه الوصفه جبتها لكم يعني بكامل تفاصيلها. ان شاء الله تسيوها وتجربوها وتردوا لي خبر بيان سور في لي كومونتير. شوفوا الحبه الثانيه كي تشوفوها حمارت بالطبع قلبوها. شوفوا من المقله الثانيه كي تفرغ لكم الاخرى الزيت منها
بالملعقه زيدوا فيها. فوالا دوكا راني غلبتها، نخليها تاني طيب. شوفوا كيفاش نرفد، ما ديغازيوش لابول تاعكم. شوفوا كيفاش غير بالعقل دوروها في يدكم حتى وين تشوفوها تقبت لكم باطراف الاصابع تاعكم، تساعدوها كيما هذه انا راني ما تقبتهاش. شوفوا هاي ليكم. لو كي نحسها تفخفخت الاولى هذه تكون طابت لي نحيها ونجيب الثانيه نزيد نحطها في الزيت. شوفوا كيفاش دجاجه الله يبارك. وشنو نقول لكم، الملعقه تاع الخميره تاعكم تاع الاكل ما تعمروهاش بزاف باش ما تجيش الريحه يعني قاطعه في السفنج، ديروها ممسوحه. وهاي لكم النتيجه. شوفوا شحال شباب رائع. نقول لكم السلام مع وصفه اخرى، ونخليكم باش تسمعوا القرمشه تاعو وتشوفوا شحال جا خفيف. سلام.